الله إنما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الماء أنت مصباح كل فضل فلا تصغر إذا أنبائك الأضواء لك ذات العلوم من الغيب ومنها لآدم الأسماء ولم تزل بضمة إلى الكون تخفى ولك الأمهات والآباء فماذا فترة من الرسل إلى بشرت قومها بك الأنبياء وكتبها بك الرسل وتسمى بك الياء بعدها الياء وبدا للوجود منك كلام بكلم نباؤها قرانا ونسب تحسب العلا بحلا وقلد ذا نجوم جاء وجاء حبدا اخلص ندى وفخاد أنت فيه يتنطع الأسماء ومحيا كالشمس منك مضيء أسألت عنه ليلة غراء ليلة المولد لديك نلد داني سرر بيومه والزهاء وتولت بسرى الهوى في القاد ولد المصطفى وحق الهناء وتدعى عوانك ولولا آية منك ما تدعى الغناء وغدا كل بيتنا بوفاه قربة من غمادها وذلاء وعيون للفرس لطفها كان لنيرانهم بها اطفاء مولد كان من حب طالع القاف وبال عليهما ووباء فهنيئا بهم لآلنا تلفظ الذي شرب به حواء مليحا وأنها حملت مدى والنهار فساء يوم نلت بوضعه لتواهم ببخار ما لم تناله النساء وآتت قومها بأفضل مما حملت قبله ما يمر أدراء شمتته لم يقعد وضعتها وشفتنا بقولها شفاء أفئ نفسه وفي ذلك إلى كل سجد إماء رميقا ضربه السماء أو مرمى أي من شأنها العذر ألا وتدنى الزهر النجوم إليه فأضاءت بدمعها لا أرجاء وتلأت قصور قيصر بر ليراها من داره وبدت في رضائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء إذا بدت ليسمه مرضعات قلنا غبيتان نغناء فأتته من آل سعد فتاة أدبت لباقيها الرضاء أضحت لبانها فسقتها وبليها أبانهن أشاء أصبح شوالا عذابا وأمسات ما بها شائلة والأرى أشراء أصاب الأشرع دها بعد نحن إذ غدا للنبي من نغداء يا لها من نتان لقد دعب غزو عليها من جنسها و
والجزاء. ربي صل على النبي محمد وصلاته للقلوب شفاء وعلى الأهل والصحاب جميعا وعلى من له إذا جنتماء. على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين.